مرحبا لكل متابعيني ومرحبا لكل محبيني. Happy Valentine للجميع. حبيت ما أكسر القاعدة اليوم وأقول لكم كل عام وأنتم بخير أكيد، و ضل لابسة أحمر ومتفائلة لحتى آخذ طاقة الحب من الجميع. هاي الطاقة يلي نحن بنستمدها من الطبيعة، من الكون، طاقة الحب، طاقة الأمل، الطاقة اللي ما في أحلى منها هي طاقة الحب. خلينا نحب بعض وخلينا متفائلين ببكرة أحلى، وخلينا هيك كل يوم يكون عنا عيد حب، نصلح بحالنا أكثر، نصلح أخطائنا أكثر، نبتدي بحالنا، ونقول إنه هاد يوم مثل كل الأيام، صحيح له خصوصيته، ولكن يكون في دائماً، كل يوم في عنا على الأقل أمل بأنه في حب وفي طاقة حب. لما نحن بتطلع منا هي الطاقة بنوزعها على كل الكون، والكون بيرد لنا إياها أكيد. بدي أقول إنه الحمد لله على السلامة، اجت هزتين اليوم، ضمن هاد اليوم يلي هو مميز. كمان رب العالمين ذكرنا إنه هو موجود، رب العالمين ذكرنا إنه هاد الحب لازم يكون لعبادة رب العالمين، لحتى نكون متذكرين ربنا أكتر، لحتى نبعد عن الكذب أكتر. أنا هذا بالنسبة لإلي عيد الحب هو هي الطاقة الحلوة يلي بناخدها من رب العالمين، بيبعث لنا إياها أكيد لما بنكون قريبين منه. الطبيعة، حب الطبيعة، حب الأشخاص يلي يوقفوا معنا، حب عمل الخير، حب الوالدين، حب الأولاد، هو أسمى حب، هو حب رب العالمين. وأنا هذا برأيي هي إشارة اليوم كانت من الله سبحانه وتعالى، لحتى فعلا نحن بهذا الحب نسخر كل طاقاتنا لعبادة رب العالمين ولحب رب العالمين لحتى نكمل حياتنا صح. كل الحب لكم.